بقى في جارة له للجامع تشتغل بالسحر، بيجوها من دول الخليج، وماكنة يعني بتقبض أموال منيحة، ورزقت الثعلب من كتاف الحمار. فهذا اي نعم بالنسبة له. اي نعم قلت له هلا بس بدك تخطب عليها وهي عم تسمعك، بتفوت من شباك الجامع راكبة مقشتي، بس تصير مواجهك بتوقف قدام المنبر تعمل لك بارا بارا بارا، فانت بتفع بيطلع منك دخنه تصير صوص ترقد على الدرج. انا شو صار معك؟ قال لي والله يا شيخ بس وصلت عند كلمه الاول بيقول لك اي نعم هل تعلمين يا فاجره انني اسمعك الان؟ قلت له بس قول الكلمه بدها تجيك راكبه المقشه وجاي. قال لي بس قلت انه يا فاجره اعلم انك تسمعينني الان. قال لي ضربت عيني على الشباك، رح تفوت راكبه المقشه؟ قال لي ما اعرف يعني ما رح تفوت هي، بس هيك لحاله تلقائيه طلع لحاله على الشباك.